حنا سيدي ما طالبين من الحكومة ديالنا والو، فهمتيني؟ حنا ناس باغينا يعيشوا، باغينا نعيشوا، ما باغيين حتى شي حاجة. حنا مع الملك، والله ينصر سيدنا والله يطول لينا في العمر ديالو. حنا حاجة وحده اللي باغينها هو نعيشوا بسلام، يخليونا نعيشوا. حنا انا 33 سنة في عمري، ما عمرني في المغرب خدمت، ما عمرني شفت الخدمة كي دايرة. جيت هاد البلاد هادي باغي نبدل الوضعية ديالي فقط، باغي نبدل والديا ما فحالهمش، باغي نعاون والديا، فهمتيني؟ باغي نبني المستقبل ديالي. واش حرام؟ ماشي حرام. تسنى الدولة ديالي تبعد مني، هذا هو اللي طالب منا. انا حنا ما طالبين منهم والو. حنا كانوا عندنا حقوق في البلاد ديالنا ما كانوش عاطيهم، عطيناهم اتساع. جينا لهاد البلاد ندبروا على راسنا، عطاوني اتساع، يخليونا ندبروا على راسنا. حتى بنادم صافي مل وعرف راسو ماشي راجل ورجع بحالته للبلاد، ديك الساعة عاد شلومو. بنادم خليه يدبر على راسو، جايين خاسرين فلوس، بنادم ضارب طريق. انا راه ضارب 250 كيلومتر على رجلي يعني، وفي الاخر يجي يضرب لك في 3 السوايع ديال الطيارة يرجعك للبلاد، حشومه. حنا ضاربين، ضربنا الطريق وضربنا 7 ايام. انا بعدا ضربت 14 يوم ديال الطريق، ضربت العذاب، شفت العذاب الاليم. حنايا جالية ديال صراحة ديال المغرب، ولاد كازا، وحنا ضد التحرش وضد اي حاجة، ضد العنصرية، ضد اي حاجة ديال العنف. حنا ناس باغيين يعيشوا. حنا كيدووا عندنا، حنا بغاو يرجعونا. والله الا دراري خليناهم في طريق في مقدونيا ماتوا، واحد معانا راه مات، واحد الدري ولد الناظور. هذه رسالة توصل لدارهم وللاهل ديالو اللي كيعرفوه. والله الا كلاه تمساح في الواد في مقدونيا، الله يرحمه. في هذا النهار هذاك كاع ما سولوا عليه، شدوا له حاول تما شنو، كاع ما سولوا عليه. تسولوا علينا حنا اللي وصلنا هنا. بنادم رجع بحالاتك، علاش ترجعونا؟ علاش خلينا ندبروا راسنا، نرجعوا ناكلوا الطق عاوتاني. احسن في الحومه ناكلوا الطق. الناس اللي في اليونان مساكن كيعانيوا، السلطة المخزنيه، كاين اللي مات مسكين ودرقوه، كاين اللي ما شافوش عائلته، كاين ناس كيموتوا. حنا راه كنبغيو المغرب، حنا كنبغيو المغربي الحمد لله. حنا كون بغينا هنا في البلاد هذه 21 عام عطانا في هذه البلاد ولا بلاد اخرى، كون بغينا نطلبوا اللجوء السياسي، نطلب اللجوء السياسي ما نرجعش للبلاد. ولكن لا، انا باغي نرجع لبلادي، باغي اللي درت هنايا المستقبل ديالي نرجع للبلاد ديالي ونعاون حتى انا وندير مشروع ديالي تما ولا شي حاجة ونخدم معايا ولاد البلاد، فهمتي؟ انا كنتمنى والله الخير، تفائلوا بالخير. انا مغربي الحمد لله، وباغي ان شاء الله نرجع للمغرب، ونرجع للمغرب بالعز ديالي، فهمتيني؟ وهاز الراية وهاز الdrapeau ديال المغرب. وعاش الملك، عاش الملك، عاش محمد السادس، عاش محمد السادس. حنا كنقولوا حنا ضد الناس اللي كيعايروا محمد السادس، فهمونا ماشي تقول ضد ديالهم. المغرب هذاك ملكنا ويبقى ديما فوق تاج فوق راسنا. هي حاجة وحده يبعدوا منا، يخليونا نعيشوا. حنا راه مظلومين، تظلمنا في هذيك البلاد، عشنا في هذيك البلاد راه تظلمنا فيها. جينا هذه البلاد باش نبدلوا الوضعية، هذا هو اللي كاين. والسلام عليكم.